السلام بنات، كي درتو؟ مزيانه؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ المهم اليوم هذا الفيديو مغاير مغاير مغاير. و علاش بغيت ندير هذا الفيديو؟ مبغيتش شي واحد عاوتاني يطيح في هذا المشكل بحال اللي طحت فيه انا. عرفتو كنعاود فيا السخفه، اقسم بالله حتى فيا السخفه. كاريه انا وشي بنت، عادي، ما عمرنا ما وقع بيناتنا شي مشكل، حتى شي حاجه شي مشكل. دابا طالع العامين، عمرنا ما وقع بيننا شي مشكل ولا شي خصام ولا شي حاجة ماشي هي ديك، ما كايناش. مرة مرة السيدة قال ما فهمتش، انا ما فهمتش لحد الساعه، ما استوعبتش. نوضي مشيت انايا، ما كنبتش في الدار، كنجي في الصباح كنلقى البلاكار خاوي، جمعت حوايجها كلشي، هزت ليا فليسات ديالي وقالت من هنا دازو. فين هي؟ الله اعلم. اشنو واقع؟ الله اعلم. علاش درتي هادشي؟ ما نعرف علاش. وفوق شحال دابا في الشهر باش غدير هكا؟ ما دارتها في نص الشهر، ما دارتها في الاول الشهر، شو شحال دابا؟ هي دابا بقات 5 ايام في الشهر، وحنا هنا في طنجه راه كاين اللي كيخلص نهار 1، كاين اللي كيخلص نهار 5. الغلط اللي درت انا، انا اللي مخلصة الفندق، يعني ما واخداش ما عندها فلوس الفندق باش عاد تفكر فيه. حتى لا بغات تهز حوايجها تقول وانا راه عندي شهر مسبق، راه عندي شهر مسبق، يعني ما خصنيش نهز حوايجي، يعني خصني تكون الشهر ديالي. لا، حيت الفندق انا اللي خلصتو. فاش دخلت انا لقيتها هي غادية تخرج بحالاتها، سكنات الفندق ديالها، ما عندها السيدة ما خداماش، ما لاقيه حتى ما تاكل. شديت انا قلت لها شوفي بنت الناس، راه اللي كليتو، اللي قسم الله اللي كليتو تاكليه معايا، ها انت جالسة معايا، انا خلصت الفندق حتى سهل الله راه كتلقاي خديمه. وهكا كان خدمات وتحركات السيدة وصافي. انا كنت نقول صافي ماشي مشكل، ماشي مشكل، السيدة ما بيناتناش الحساب وهذه ماشي مشكل، ما نقولش لا فلوس الفندق، ما نقولش لا فلوس الفندق، ما نقولش. ولكن غلط كبير. شكون اللي مخلص الفندق؟ مخلصها انا. شكون اللي دابا تياكل الدق دابا في هاد الساعه؟ شكون؟ انا. ما دير الخير هاد الوقت حتى في واحد، ديرو في ركبتك وفي والديك، ركبتك ووالديك، ما يبقى فيك حتى شي واحد، حتى واحد، حتى واحد ما يبقى فيك، ما يبقى فيك راسك ويبقاو فيك والديك. اما بنات الحرام وبنات القحاب حاشاكم ما تبقى فيا حتى شي وحده. عامين وكنتصرف معاها بحال اللي اختها، ويكون ما عندهاش وجلست من الخدمة ونتقدى انا في هادي ونقول هزي وطيبي، ما تسولينيش، هزي وطيبي، ما نسمحش لك، ما تفكريش. دابا ربي كيسهلها وهكاك داكشي اللي كنقول له هو اللي كيكون، ونجلس نسلف فيها ونعطيها، ها باش تسخري، ها باش ما نعرف شنو، ها باش ديري، حتى كتبقى ترد ليا، حتى السيدة كتحرك عاد كترد ليا. ايوا دابا شوف الخير، شوف الخير باش غيوصل، شوف الخير باش غيوصل. كندخل كنلقى هزت كلشي، هزت لي فلوس ديالي. انا كنقول الثقة يعني ما يحتاج زعما نسورات ولا شي حاجه، لا ما خصنيش نسورت، تجيني حشومه. ولكن شوف شنو دارت ليا، هزت لي الفلوس وقال انا نوريكم بعدا البيت كيفاش داير، كيفاش خدمت البنات. ها كندخل كنلقى هانت هانت، ها شنو مخليه. هادو ماشي حوايجها، هادو حوايج واحد صاحبتها خلاتهم لها. داكشي ديالي انا داتو وحوايج صاحبتها خلاتهم. ها انتم، ها شوف، ها شنو، ها شنو مخلي. ها شوف السيدة علاش درتي هكا؟ عادي، انا نهار اللي قلت قلت لها فلانه مرة من تبغي تخرجي بحالك تمشي بحالاتك علميني، قول لي حنان هاد الشهر انا خلصتو معاك، هاد الشهر راه بقى لي معاك، هاد الاخر هاد الشهر راه هو اللي بقى لي معاك، شوفي واش انت غتدخلي معاك شي بنت ولا غادا تمشي تبدلي الكرا، تمشي تكري على قدك، غتجيني عادي، غتجيني عادي، يعني ما يبقاش فيا. بالعكس انا ملي النهار الاول شرطت عليك قلت لك ملي تجي تخرجي قولي لي، او انا لا بغيت نخرج غنقول لك افلانه انا راه تنخرج في حالاتي، راه هاد الشهر هو الاخر معاك، يعني باش ما نضركش. دابا انا سرقاتني ومشات لي الفلوس وخصني سرقاتني مشات لي الفلوس وخصني نخلص. دابا لما لقيتش شي بنت اللي تسكن وما لقيتش انا نكرا باش نبدل، خصني دابا نخلص 3000 درهم الفوندو ديالي، خصني نسكنو ب 3000 درهم، وانا ما قاداش على 3000 درهم اخوتي، ما قاداش عليها، وخصني نخلص لها شهرين ديال الماء والضو سامحه لي فيها. دابا دي كيفاش ندير لها؟ واش اليوم عاد تيق؟ واش الكلب حاشاكم لا درتي فيه الخير، الكلب لا درتي فيه الخير ووكلتيه غيقول لك الله يرحم الوالدين وعجيب ومسكين ويحس بلي راك انت راه درتي فيه خير. وهاد السيدة ما فيهاش الخير وعباد الله، وما عرفتها فين زادت. تخيلوا فين زادت، ما عرفتها فين زادت. وعاد انا كنت شاده مصوره la carte ديالها عندي في التليفون، مصوره la carte ديالها، ما فهمتش la carte كيفاش تمسحات، التصويره تمسحات. عييت ما نقلب والو ما لقيتهاش. شوف راه عاد الطعام والنية، وسير مع بنادم مع بنيتك راه ربي كيخلص. كنجي كنجر البلاكار ديالها، جريتو كامل بالجهد ديالي، وانا كنلقى واحد الورقة ديالها فيها l'adresse وفيها سميتها وكنيتها و l'adresse ديالها. صافي عشتها وانا نوض كنجري، ما نكذبش عليكم، مشيت كنجري عند البوليس ديكلاريت بها. اللي عطاه ليا المخزن غادي نشدو. انا بغيت رزقي يرجع ليا وتجي تخلص هادشي اللي عليها، تخلص الفوندو بحالي بحالها، ما تجيش دير لي هكا. واليوم الخير لما جبرتي فاش ديري سير ديروها في الحيوان على الاقل، شي حاجة بعدا كاينه، وما ديروش في البشر. الخير لا ديرو في ركبتك وما يبقى فيك حتى شي واحد. شتي حتى شي واحد ما يبقى فيك حتى شي واحد، حتى شي واحد على هادشي اللي وقع لي دابا ما يبقى فيا حتى شي واحد على هاد الغدايب، اقسم بالله ما يبقى فيا شي واحد. دابا واخا يجي بنادم ما نعرف شنو يقول لي، صافي حيت تعاملت معاها شافت مني الزوين ما شافتش مني الخايب. راه ماشي نكذب على الله ونقول انا وياها كنا خايبين ولا كنا كندابز، هي شافت مني الزوين وانا شفت منها الزوين، ولكن في هذه ما خلات حتى شي حاجة تغفر، ما خلات حتى شي حاجة. شي عندي صارحيني قولي فلانه انا راه غادا نخرج نمشي بحالاتي، حالا راه لاخر الشهر انا غنخلص معاك هاد الشهر، سير الله يعاونك، انا ماشي غادا نشدك. هذيك الساعات انا راه نقلب على بنت تجي تسكن ولا غادا نبدل لك، راه نمشي نشد بيت بحالي بحال الناس. ما تجيش ديري لي هاد المنظر، ما ديريش لي هادشي ديال الكلاب، ما ديريش لي هادشي. بنات الناس ما كيديروش هاد الفعايل. واش كاينه خوتي ولا ما كايناش؟ وعباد الله وراه غنتسطى، اقسم بربي تا غادا نتسطى. راه باش تدخلوا تجي تحل الباب وتلقى كلشي ما كاين لا حوايج ما كاين حتى حاجة والدنيا خاوية وساده الباب. شنو هادي؟ دابا خصني نبدل اللوبه، ما تسيقاش ما نعرف، خاصني نخلص شهرين ديال دابا. حتى بغيت نخرج من هنا خصني نخلص شهرين، خلص شهرين. وعاد هنا مولات الدار كتقول لك ما نعطيكش الفوندو، فوندو سكنية. واش انا نسكن 3000 درهم؟ كتقول لك علميني، خصك تعلميني بشهر باش يلاه الفوندو ديالك كتسكنيه. دابا كو علمتها دابا شي 15 يوم كان هاد الشهر ما غنخلصهاش غنسكن الفوندو، ولكن انا ما قادش على 3000 درهم. دابا هي دابا خمسة دابا شحال بقى في الشهر؟ قالت لي انا ما نعقلش عليك، انا ماشي شغلي، الفوندو ديالك غتسكني ما عندي ما نعطيك. دابا الا ما لقيتش بنت اللي غتسكن هنا خصني نخلص 3000 درهم. يلا شنو نخلص دابا 3000 درهم وفي الاخر الشهر خصني نخلص 3000 درهم. علاش 3000 درهم؟ انا حتى مشيت كريت بيت كيبغي الشهر ديال التسبيق وشهر تخلصي كراك. واخوتي راه ما بقاش الثقة، وعباد الله وعباد الله راه ما بقاش الثقة، راه ما بقاش الثقة، راه ما بقاش الثقة. وكلب كلب كلب عباد الله هو دير فيه الخير ويقر بيه والبشر ما يقرش بيه. وما تثقوش اخوتي، وراه اللي ضحك ليكم، وراه اللي تعامل معكم زوين وتبين لكم البراءة، وراه ما تثقوش فيه، ما تثقوش ما تثقوش ما تثقوش ما تثقوش ما تثقوش. راه كاينه شي بنات الحرم لا حول ولا قوة الا بالله. ومشكل كوعا شافت مني الخايب، كوعا تصرفت معاها خايب وعباد الله ما عرفتش والله. دابا دايخه دايخه دايخه، ما عارفه شنو غندير، ما عارفاش. دابا انا حتى لقيت الكرا باش غادا نخلصو كتقول لك خصني نسمح لهادي ب 3000 درهم. يلا دابا خصني نقلب على البنت اللي تسكن هنا. انا راه متسطى اقسم بالله العلي العظيم لما بقى فيا الحال اخوتي، تبصح وما عارفه شنو خصني نعمل، شنو هو الحل دابا، شنو ما فهمتش شنو خصني ندير. قسما بالله من البارح ما نعساش ليل كامل، تفكير تفكير تفكير، ونهار كامل وانا في ال commissariat، وانت عارف ال commissariat سيري عند هذا سيري عند هذا سيري عند هذا سيري عند، عاوتاني اليوم عيطوا لي على شي ورق نمشي نسينيهم. ايوا لا شوف هي كيما عذبتني وتعدات عليا، انا بغيت لا غير الحماق والهبال والدوران في الزنقه. انا تنطلب لها غير الفضيحة والكشيفه، هادشي اللي كنتمنى لها. والله ياخذ فيها الحق كما كرفصاتني، بغيت ربي يكرفصها من عنده. انا كنطلب لها غير زيا في صحتها وفي اللي عزيز عليها، هادشي اللي كنتمنى لها. الله ياخذ فيها الحق اللي ما بعدو حق. حتى دات عليا خوتي، تعدات باش دير لي هذا المنظر. شوف مشات لي فلوسي وشو شحال خصني نخلص، والتفكير و le stress، وانتي جلستي من الخدمة وما خداماش، وانتي جالسة تجري هكا وتجري هكا. هادشي كامل علاش؟ علاش؟ بغيت انا نعرف علاش اختي، علاش؟ على اشنو درت لك؟ اشنو درت لك؟ درت لك شي حاجة جي قولي لي فلانه شنو شنو شنو. ما ديريش لي تباتي ما تصبحي، تخليني انا ما نباتش في الدار وتباتي ما تصبحي. شكون اللي كيدير هادشي؟ ها؟ الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. وما تيقوش اخوتي، وما تيقوش، ما تيقوش. واخا دابا بنادم يجي يقول لي ما نعرف شنوش البنت، والله لا ثقت فيها ولا دخلتها، وما نتيق حتى في واحد من غير امك وباك، ما تيق حتى في شي واحد. وهاد المشكل دار اش قال لك واحد المثل، تقى شر من احسنت اليه، ولا ما نعرف شنو تيقولوا له. راه هي هذه.